ما بعرف ليش كثير تأخر الحكيم. شو يعني هلأ؟ وشو مشان المراسم؟ الحلم تبعنا؟ معقول كل شي يتدمر؟ إذا المرة الجاية فكرتي تعملي هيك شي وخليتي نيلام تعمل أي شي بالزور مثل اليوم، رح خلص عليكي بدون ما يعذبني ضميري لحظة وحدة ولا حتى يرمشوا شفوني. فهمتي؟ ودموع الندم ساعتها ما رح يفيدوكي بأي شي. فهمتي؟ خالتي، انت شو عم تقولي؟ شفتي بنتك شو عملت فيني؟ فجأة قامت ودفشتني بقوة مثل كأنها عم تدفشني من فوق شي جبل. نيلام بنت لطيفة كتير، يلي دفشتك ليكا واقفة قدامك. أنا دفشتك مو هي. لهيك بيقولوا إنه كل إنسان لازم يلزم حدوده، ولازم يكون ذكي ويعرف كيف يتصرف ولا يتدخل بشي مو من صلاحياته. المرة الثانية إذا شفتك عم بتقربي على نيلام، إذا تجرأتي وخليتيها تلبس مثل هيك تياب، رح ابعتك لمكان مستحيل تقدري ترجعي منه حتى لو حاولتي. عم تفهمي؟ معقول أنا ماني بوعي؟ يعني معقول أنا ماني بوعي لدرجة إني ما أستوعب ولا فرق إذا نيلول اللي دفشتني ولا حدا غيرها؟ بعده هيك، بعده هيك، شو عم بصير هون؟ اتركوه، خلونا ننقذ الطفل هلأ. هو لازم يتعاقب أكيد، بس من طرف الشرطة والقضاء. سامحوني، تجاوز القانون هو جريمة. بعده هيك شو عم يصير هون أنت وياه؟ بعد يلا، يلا بعده، بعده يلا، لازم يتعاقب، ما لازم تتركوه هيك. بعد هيك احكي وين الطفل. أنا بلشت أفقد أعصابي. إذا كنت حابب تعيش قلي بصراحة، وين المفروض كنتوا تلتقوا؟ في بيت قديم بوسط الغابة. بعد تلت ساعة بس رح يبلش الوقت المنتظر ورح يبلشوا المراسم. شو هالحكي؟ اهدوا، انت رح تقدر تعمل هيك، بس هذا إذا قدرت توصل لهنيك وتعمل المراسم. بوجا، من هاللحظة فيك تعتبري صار عنا ولد، لأنه اليوم هالولد الطفل رح يصير واحد من أفراد عائلتنا. رح ياخذوا الطفل أكيد، حتى لو أنا ما رحت. كمال مصر إنه هالطفل رح يصير ابنه. أنت شو قصدك؟ كمال بيعرف يعمل المراسم لوحده. قرب الوقت، خليك مستعد. ميت الغابة كبيرة كتير، كيف رح نلاقيهم هلأ؟ كل ما طالت المدة كل ما الخطر بيقرب من الطفل. ميت اسمع، خلي كل واحد فينا يمشي باتجاه، انت روح من هون وانا بروح من هنيك. لا لا ميت، نحن رح نلاقي الطفل سوا لو شو ما صار. ليش؟ برأيك أنا ما بقدر دور عليهم لحالي؟ ما بتوثق فيني؟ لا أنا ما بوثق فيكي، ولا بحالي ولا بأي حدا. بتعرفي شو؟ الشعور إنك رح تفقدي شخص أسوأ من الموت ب1000 مرة، وأنا حسيت هيك لما كنتي فاقدة وعيك ميت، وما رح خاطر فيكي مرة تانية. اطمن، أنا ما رح أتركك بهالسهولة وروح. إذا عجبك أو لا، أنا كنت دائماً معك ورح ضل معك على طول. يلا خلينا ندور سوا، يلا. ميت؟ شو؟ ميت ليك هنيك، هنيك في شي. كمال، اللي عم بيصير منيح، بس بركي كشفونا ونحن عم نعمل المراسم. أنا قصدي بركي إجت ميت لهون.